لم يهنأ السلطان ألب أرسلان كثيرا بالنصر العظيم والفتوحات المذهلة التي حققها، فقد تعرض لطعنة قاتلة في عام 65 و400 للهجرة ليتولى ابنه ملك شاه ذو 18 عاما زمام الدولة السلجوقية بناء على وصية أبيه. فكيف سيدير الشاب الصغير دولة مترامية الأطراف كالدولة السلجوقية؟ هل سيتمكن من الحفاظ على وحدة الدولة السلجوقية وإضافة أراضٍ جديدة إليها؟ وكيف سيواجه التحديات الداخلية والخارجية التي ستواجهه؟ في الجزء الثالث من سلسلة دولة السلاجقة نستكمل معكم رحلتنا إلى عصر تلك الدولة، حيث تبدأ عهدا جديدا في ظل حكم السلطان ملك شاه. فهل ستستمر بنفس القوة التي كانت عليها في عهد طغرل بك وألب أرسلان؟ ابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. يبدو أن اختيار ألب أرسلان ابنه ملك شاه ليكون خلفا له في حكم الدولة السلجوقية لم يأتي عبثا، فقد عمل ألب أرسلان على تهيئة ابنه للعرش، فلم يكتفي بالتعليم النظري وإنما أنزله الميادين وأشركه في القتال حتى مرن الحرب وعرف خططها وخدعها، كما ورد في كتاب دولة السلاجقة للدكتور علي السلابي. وإلى جانب التدريب العسكري فقد درب ألب أرسلان ابنه وأعده ليتولى السلطة من بعده، لذا عندما حضرت الوفاة ألب أرسلان كان ابنه مهيئا تماما لمثل ذلك المنصب الخطير رغم صغر سنه. هذا ما أثبتته تلك الفترة التي حكم فيها الدولة السلجوقية. ما إن تولى ملك شاه السلطة حتى بدأت المشاكل التي توقعها والده، فقد خرج عليه أفراد عائلته مدعين أنهم أولى منه بالسلطة. كان على رأسهم عمه قاروت ملك كرمان، الذي عمل على كسب القادة والجنود بإغرائهم بزيادة رواتبهم وتحسين أحوالهم إذا آزروه. وبالفعل فقد خرجت المظاهرات المؤيدة لقاروت في نفس الوقت الذي صار فيه قاروت بجيشه إلى الري عاصمة الدولة السلجوقية لملاقاة ابن أخيه. وأدرك ملك شاه خطورة الوضع، فقرر الإسراع بالجيش قبل وصول عمه إلى العاصمة. التقى الجيشان قرب هماذان، فانتصر جيش ملك شاه ووقع قاروت أسيرا في يد ابن أخيه الذي أمر بحبسه. غير أن الفتنة لم تهدأ، فقد كان الجنود يطمعون فيما وعدهم به قاروت من زيادة رواتبهم، الأمر الذي دفعهم إلى العصيان والتهديد بمبايعة الأمير السجين إذا لم تلبى مطالبهم. وهنا أدرك الوزير نظام الملك أن الخطر لم ينتهي بعد، وأنه لا بد من حل حاسم للقضاء على الفتنة، فأشار على السلطان بقتل عمه حتى تنتهي الفتنة. وبالفعل أصدر ملك شاه أمرا بقتل عمه ليستتب الأمن بعدها في الدولة السلجوقية. لم يقتصر الأمر على عمه فقط، فقد خرج على السلطان أخوه توكش، غير أنه عفى عنه كما عفى عن جميع المتمردين بعد اعتذارهم، وأعادهم إلى وظائفهم بعد شفاعة الوزير نظام الملك لهم. صار السلطان ملك شاه على نهج أبيه، فاهتم بشؤون الرعية وعمل على إقامة العدل بينهم ونصرة المظلومين، كما اهتم ببناء الدولة وتنميتها ونشر الأمن في ربوعها. وما إن استتبت الأمور في الدولة السلجوقية حتى انصرف ملك شاه إلى استئناف ما بدأه كلا من والده وجده من فتوحات وتوسيع رقعة الدولة، فبدأ ببلاد الشام حيث استطاع الاستيلاء على حماه والمعرة والرها، كما دانت له حلب ودمشق. وبطموحه الكبير امتد نفوذ السلاجقة من حدود الصين إلى آخر الشام، ومن مملكة الروم إلى اليمن، لتصل الدولة السلجوقية إلى أقصى امتداد لها في عهده، وتصبح معها إمبراطورية عظمى يحسب لها 1000 حساب. وإذا كنا قد تحدثنا عن نجاحات ملك شاه، فلا يمكننا أن نغفل عن دور وزيره نظام الملك الذي كان وزيرا للسلطان ألب أرسلان ثم لابنه ملك شاه، حيث عهد إليه هذا الأخير إدارة شؤون الدولة السلجوقية، فأحسن إدارتها سياسيا وعسكريا واقتصاديا وثقافيا. قد تضمن كتابه سياسة نامه خلاصة تجاربه في الإدارة والحكم. بالإضافة إلى كل ذلك فقد كان رجل علم وثقافة، ويمكن القول أن كل نجاح قد تم في عهد السلطان ملك شاه كان لذلك الوزير الفذ يد فيه.
لذا استحق عن جدارة أن يكون أحد العظماء المؤثرين في التاريخ الإسلامي. ظل نظام الملك وزيرا ل30 عاما عندما قررت فرقة الباطنية الإسماعيلية التي اشتد خطرها في العصر السلجوقي التخلص منه ضمن سلسلة الاغتيالات التي اتبعوها في التخلص من العلماء والأمراء وكل ما يمثل خطرا بالنسبة لهم. فكان نظام الملك أول ضحاياهم، حيث هاجمه رجل منهم بعد أن تنكر بهيئة رجل فقير يعطيه مظلمته ليكشفها، وما إن اقترب منه الوزير حتى انقض عليه الباطني وطعنه طعنة قاتلة ليتوفى على إثرها في عام 85 و400 للهجرة. وبعد وفاة نظام الملك بنحو شهر واحد لحق به السلطان ملك شاه بعد فتنة كبيرة وقعت بينه وبين الخليفة العباسي. فكيف وصلت الأمور إلى هذا النحو؟ كانت الأمور تسير على ما يرام بين الخلافة العباسية والدولة السلجوقية حتى عام 67 و400 للهجرة، عندما توفي أمير المؤمنين القائم بأمر الله ليتولى حفيده المقتدي بالله الخلافة وهو في 20 من عمره. لكن على خلاف جده، فقد كانت العلاقة بين المقتدي بالله وملك شاه في غاية السوء، ويرجع سبب الخلاف بينهما أن سوء تفاهم وقع بين المقتدي بالله وزوجته خاتون ابنة السلطان ملك شاه سنة 82 و400 للهجرة. وقد تصاعدت هذه الأزمة عندما اشتكت خاتون لأبيها الخلاف الذي وقع بينها وبين زوجها وإعراض المقتدي بالله عنها، فغضب السلطان وأرسل بطلب ابنته على الفور لتأتي إليه. وبالفعل توجهت خاتون إلى بيت أبيها، حيث مكثت لديه لفترة قصيرة، ثم ما لبثت انقضت نحبها في نفس السنة. فعزم ملك شاه على الانتقام من المقتدي بالله، فتوجه إليه في بغداد وطلب منه أن يجعل أبا الفضل جعفر بن بنت السلطان وليا لعهده بدلا من ابنه الأكبر الإمام المستنصر بالله. ليس هذا وحسب، بل وطلب منه أن يترك بغداد في الحال ويرحل إلى أي بلد شاء. وبعد محايلات طويلة وافق ملك شاه على إمهال الخليفة 10 أيام فقط كي يرتب أموره ويرحل عن بغداد، فأسقط في يد المقتدي بالله الذي لم يدري ماذا يفعل، فالتجأ إلى الله تعالى ليفرج عنه كربته. وفي تلك الأثناء خرج السلطان ملك شاه إلى الصيد، فعاد مريضا واشتد عليه المرض حتى مات بسببه قبل مهلة 10 أيام. وقد عد هذا الأمر كرامة للمقتدي بالله الذي عادت إليه كرامته التي أهدرها ملك شاه. كانت وفاة السلطان ملك شاه عام 85 و400 للهجرة بداية النهاية للدولة السلجوقية، فلم يسر أسلافه على النهج الذي صار عليه في الحفاظ على الدولة وتوحيد أقطارها، بل دبت الخلافات والصراعات بين العائلة السلجوقية على الحكم، وعرفت الدولة لأول مرة الانقسام والتفكك، في الوقت الذي كان يتعين فيه على بني سلجوق مواجهة الخطر الصليبي من ناحية والطائفة الإسماعيلية من ناحية أخرى. في الحلقة القادمة من سلسلة دولة السلاجقة سنكون على موعد مع آخر فصل في الدولة السلجوقية، ذلك الفصل الذي بدأ بصراعات وحروب دامية في سبيل السلطة لينتهي بانهيار مؤسف لتلك الدولة التي قدمت خدمات جليلة في سبيل توحيد الصف الإسلامي والتصدي لأعداء الأمة.